إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة. معلومة لصحتك. من أحد الأعراض الهامة اللي ممكن تنتج عن مرض ارتجاع المريء هي السعال المزمن. لما بيحصل ارتجاع لحمض المعدة من المعدة للمريء، ممكن الحمض ده يوصل لحد الحنجرة أو القصبة الهوائية ويهيجها ويتسبب في كحة مستمرة ومتكررة. ولما المريض ده يستشير الطبيب المتخصص في الأمراض الصدرية، طبيب الصدر مش هيلاقي أي مشكلة في الصدر والرئة، لأن بيكون السبب هو ارتجاع الحمض فقط. 25% من الناس اللي عندهم سعال مزمن ممكن يكون سبب الكحة عندهم هو مرض ارتجاع المريء. المرضى دول علاج الكحة عندهم هو علاج ارتجاع المريء. العلاج أولاً بيكون بتغيير نمط الحياة، تغيير العادات الغذائية الخاطئة اللي ممكن تزود من أعراض ارتجاع المريء، زي ملء المعدة بكمية كبيرة مرة واحدة، أو الأكل متأخر بالليل، أو النوم بعد الأكل مباشرة. المريض كمان بيقدر يتحسن بالعقاقير اللي بتقلل من إفراز حمض المعدة، والأدوية اللي بتنظم حركة المعدة والمريء. لكن من غير علاجات ارتجاع المريء، الكحة عند الشخص ده عمرها ما هتتحسن. فاصل وهنقول لكم معلومة جديدة. من أشهر الأسباب اللي بتعمل تورم في القدمين هو نقص نسبة الزلال في الدم، وده ممكن يحصل بسبب خلل في وظيفة الكبد اللي هو المسؤول الرئيسي عن تصنيع الزلال. ممكن الزلال ده كمان ينقص في الدم لو في خلل في وظيفة الكلى، خلاها تخرج البروتين في البول بكميات كبيرة، يعني تسرب البروتين في البول، أو خلل في الجهاز الهضمي والأمعاء زي أمراض سوء الهضم والامتصاص. ودي أمراض بيكون فيها سوء امتصاص لكل المواد الغذائية اللي بناكلها، وبيحصل فيها نقص في نسبة الزلال. بنقدر نعالج مشكلة تورم القدمين الناتج عن نقص الزلال بإن احنا نعرف أولاً السبب اللي عمل النقص ده إيه ونصلحه، فتتحل المشكلة. دمتم في صحة وسلامة. كل الشكر للدكتور محمد عبد الوهاب الأبجيجي، استشاري الجهاز الهضمي والكبد والمناظير وزراعة الكبد بالمعهد القومي للكبد ومستشفيات دار الفؤاد. الرقم الضريبي الموحد 542 511 819. وبكرة وفي نفس الميعاد معلومة جديدة لصحتك. إلى اللقاء.